السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن انتشار فيروس كبدي غامض في أوروبا. في بداية الأمر ظهر الموضوع في إنجلترا في يناير اللي فات. ابتدت المنظمات الصحية تاخد بالها ان في زيادة في معدل الالتهاب الكبدي. زاد في يناير وفبراير ومارس. ابتدى ينتشر في انجلترا، في اسكتلندا، في ايرلندا، في اسبانيا، في هولندا، وابتدى يصل ايضا لاحد الولايات في الولايات المتحدة الامريكية. معناها ان في حاجة خطر ابتدت تنتشر في اوروبا، وزي ما انتشرت في اوروبا ممكن تنتشر في العالم كله. ايه الموضوع؟ النهاردة هنتكلم عن الموضوع ده بالتفصيل ونشوف ايه اللي حصل بالظبط. اللي حصل بالظبط ان في نوع من انواع الالتهابات الكبدية اللي ابتدت تنتشر في الاطفال من سن 5 سنوات لسن 13 سنة. الموضوع ان هذا الالتهاب بيظهر على هيئة قيء، اسهال، آلام في البطن، اصفرار في العين والجلد، غثيان. كل هذه الأعراض تشبه إلى حد كبير الالتهاب الكبدي الوبائي الفيروسي من نوع ألف. طيب، لما جينا نعمل الاختبارات بتاعة الالتهاب الكبدي الفيروسي ألف طلع سلبي. يعني احنا عملنا صورة دم ووظائف كبد، لقينا علامات التهابات ولقينا انزيمات الكبد عالية. لما جينا نعمل الاختبار المميز لفيروس ايه الكبدي لقيناه سلبي. قلنا ممكن يطلع فيروس بي او سي او دي او اي. اتضح ان كل هذه الانواع سلبية. معنى كده ان الالتهاب الكبدي اللي منتشر ليس فيروس A ولا B ولا C ولا D. طبعا ده أثار كل المنظمات العالمية الصحية، وبالتالي احنا قدام اما نوع جديد من الفيروسات الكبدية، اما نوع من انواع التسمم البيئي من احد المواد اللي موجودة ادت الى الالتهاب الكبدي اللي بيصاب هذه الاطفال. طيب، بالنسبة للفيروسات الاخرى اللي بتصيب الكبد، هل ممكن ده يكون احد فيروسات الادينو فيروس؟ ممكن طبعا يكون احد فيروسات الادينو فيروس، لكن حتى الان لم يثبت هذا. طيب، هل ممكن تكون احد المواد السامة دخلت في الغذاء بتاع الاطفال او الحلويات اللي بياكلها هؤلاء الاطفال؟ ممكن، ولكن احنا عارفين طبعا ان الاغذية في اوروبا عليها رقابة قوية جدا. مفيش مصنع يقدر ينتج اغذية للاطفال الا تحت الرقابة الصارمة. كذلك في الولايات المتحدة الامريكية. فده طبعا موضوع الى حد ما برضك مستبعد او نادر جدا. طيب، امال ايه اللي خلى الاطفال يصابوا بالتهاب كبدي حاد؟ احب الفت النظر ان في بعض الاحيان انزيمات الكبد بتبقى مرتفعة جدا، وفي نفس الوقت حالة الاطفال بتبقى سيئة جدا، لان ده يعتبر التهاب كبدي حاد. طبعا في اي وقت احنا متوقعين ان ممكن تحصل حالات وفيات نتيجة الالتهاب الشديد للكبد. احب الفت النظر ايضا ان هذا الالتهاب الشديد احنا كنا متوقعين ان هو يكون بينتقل ما بين الاطفال عن طريق الاكل والشرب، لكن لغاية دلوقتي لم يثبت هذا.
اولا في برضك اجراءات وقائية قوية في اوروبا، في هولندا وفي اسبانيا وفي الدول اللي انتشر فيها هذا الفيروس، وبخاصة انجلترا واسكتلندا وايرلندا. لسه احنا لم نتأكد بعد هل هذا الوباء بينتشر عن طريق الطعام والشراب الملوث ولا لا، زيه زي الالتهابات الكبدية اللي هي من نوع ألف. احنا عارفين طبعا ان فيروس بي وسي بينتقل عن طريق الدم، لكن طبعا في اجراءات وقائية قوية في هذه الدول تمنع انتقال الدم او مشتقاته الا بعد الفحص التفصيلي، وبالتالي ايضا هذا مستبعد. طيب امال ايه الفيروس الغامض اللي احنا شايفينه بينتشر في اوروبا وفي الولايات المتحدة الامريكية؟ ده اللي منظمة الصحة العالمية بتحذر منه، وده اللي احنا ايضا في بلادنا العربية بنحذر منه. وبالتالي ابتدت وزارات الصحة في الدول العربية تبتدي تعمل نوع من انواع الترصد والتوعية في المستشفيات، خشية من انتشار هذا الوباء في مستشفياتنا وفي اطفالنا. حتى الان لم تسجل حالات وفيات، حتى الان الدول العربية لم تسجل اي حالة من هذه الحالات، ولكن مش معنى كده ان المرض ممكن ما يكونش وصل، لا، ممكن يكون وصل ولكن لم يتم اكتشافه بعد، او ممكن يكون على وشك الوصول. احنا عارفين طبعا زي ما حصل في كورونا، الامراض الفيروسية بتنتشر بسرعة جدا، لان احنا نعتبر قرية عالمية. اي مرض يظهر في اي دولة في العالم متوقع وصوله فورا او في خلال ايام او اسابيع لكل انحاء العالم. طبعا احنا بنحذر من هذا الوباء. لازم كلنا ناخد بالنا كأطباء وكمستشفيات وكإجراءات صحية وترصد بيئي لظهور مثل هذه الحالات. اي حالات قيء او اسهال او اصفرار في العين او اصفرار في الجلد او آلام في البطن، لازم كلنا ناخد بالنا كأطباء وكسلطات صحية حتى لا ينتشر عندنا هذا الوباء في بلادنا. مهم جدا ان احنا نبتدي نعمل فحوصات، نكشف على هذه الأطفال. إذا كان في أي شك لازم نبلغ السلطات الصحية فورا. أرجو نكون استفدنا من هذا الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.